السلام عليكم، فيديو جديد، نتمنى يلقاكم في صحة جيدة نتوما وجميع الاهل ديالكم وحتى الكليبات ديالكم ان شاء الله. المهم اخوتي، الفيديو ديال هذه الحلقة اخوتي راه عندنا هاد الكليبات اللي كما كتشوفوا معنا النوع ديالهم الشاو شاو الاخوان، وهذه راها cane corso noir تبارك الله. اللي بغى هاد الوليدات ان شاء الله راه غنبروزونطيو معكم اي حاجة ديالهم، الذكورة النشاوي. المهم ما تزابيوش وبقاو معنا وغادي تشوفوا ان شاء الله كل شيء بخير وعلى خير. المهم الاخوان، هذا هو مول الكليبات ان شاء الله كما كتشوفوا معنا، عيط لينا وراه لبينا الطلب ديالو وجينا حتى لعندو، راه تيسكن اخوتي في الحي المحمدي. المهم الاخوان راه غنخلي لكم النمرة ديال هذا السيد هذا باش ما تغلطوش وتقولوا راه النمرة ديالي. المهم راه ديما تنقولها لكم في الفيديوهات كاملين، راه اي فيديو شفتوا فيه اخوتي الكليبات باغيين يتباعوا راه تنحط النماري ديال مواليهم ماشي النماري ديالي. المهم الاخوان ها انتم ها الكليبات اللي عنده، راه اللي بغى شي حاجة الاخوان راه الله يدير الخير، شي حاجة تبارك الله اللهم بارك. ها انتم كما كتشوفوا السليعه على عينيكم. والمهم ها ال cane corso ها الشاو شاو حداكم. المهم قول لي اخويا شحال عندك هاد النتيوه ديال ال cane corso، واش بغيتي تبيعها؟ شحال عندها خوتي في العمر؟ خويا في العمر 8 شهور اخوتي. كما كتشوفوا راها الشراسه تبارك الله، كما كتشوفوا ال cane corso معروف عليه الشراسه. اللي بغى ماشي مشكل، راه تنلخروا نوريو الاخوان كاملين باش يعرفوا السليعه كي دايرة. راه غتورينا ال carnet الفاكسانات وداكشي ديالهم وغادي نوريكم كلشي ان شاء الله. ها انتم الكليبات راه قال لكم مطريطين كاملين. المهم اخويا قلتي لي هاد النتيوه عندها 8 شهور، شحال كطلب فيها اخويا؟ اللي بغى شي واحد مرحبا. المهم قال لكم اللي بغى شي حاجة مرحبا، الثمن مرحبا، بغى يشوف مرحبا به. المهم من الاحسن الا كان الثمن قول للناس الثمن باش يعرفوا. عندها غير carnet ال vaccin ما عندهاش ال pedigree. المهم الاخوة كما كتسمعوا راه داكشي تنوضحوه حنا في الفيديو. السيد قال لكم عندها غير carnet ال vaccin، راه مطريطي على الحناش و les vaccins ديالها دايرها à jour كاملين، كلشي بخير. المهم قول لنا الثمن ديال هاد الكليبه هاد الخير هذا تبارك الله. المهم اخوتي راه قال لكم هاد النتيوه هادي 4000 درهم، راه ثمن مناسب الاخوان. المهم طلق لينا هادي وشد لنا شي دكير ولا نتيوه حتى هو نشوفوه ديال الشاوشاو. ها انتم هادي الاخوان راه نتيوه كما كتشوفوا. ها انتم الخوتي راه شي حاجة محره اخوتي تبارك الله. ها انتم اللسان الرمادي تبارك الله تيكون كحل الشوخ الاخوان، راه لا راه زوينة نتيوا الاخوان. اللي بغاها يتولع فيها راه مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للثمن اخويا ديال هاد النتيوه هادي 70000 ريال الاخوان، واللي بغى شي حاجة راه الاخ راه يتفاهم معاكم. بالنسبة واش الثمن كامل بحال بحال ولا كل؟ بالنسبة للمال شحال غيكون الثمن ديالو؟ المهم اخوتي راه كيقول لكم نفس الثمن، قسما بالله انا راه ما كتعرف اخوتي لا ثمن لا والو، تناقشتوا مع دابا حداكم في الفيديو. والمهم الاخوان انتم راه البياسات باينين، ها وحيده هي جات عندنا تبارك الله كما كتشوفوها، ها هي جات حتى لعندنا، راه تيبدلوا في الشعر ديالهم كاملين تبارك الله. وراني جيت عنده على غفلة، راه تبارك الله راه رقيقين ومزيان زويونين، واللي بغى شي حاجة راه الاخ. ها انتم هذه راه مهيمنة على هاد البلاصة هادي، هاد ال cane corso قبيحة تبارك الله، الشوق كتأدبهم كاملين. ها انتم اخوتي راه القباحه والشراسه. المهم اخوتي تمهم بغيتي تبيعها نفس الثمن حتى هي ولا نفس الثمن ودار وليداتها؟ المهم اخوتي راه قال لكم داير لكم الثمن fixe تبارك الله 70000 ريال. اللي بغى شي حاجة وقابله للتفاوض راه يتفاهم معاكم، والله يدير الخير الاخوان. كما كتشوفوا راه البياسات تبارك الله داوين على راسهم. ها حنا غنوريوكم حتى اللسين ديال امها، حيدي انت خلينا نشوفوا. شفتوا اخوتي اللسان راه كحل تبارك الله، راه يعني هنا باش تعرف الشاوشه واش مزيان واش original ولا ماشي original. كما كتشوفوا couleur فيهم زوين، وراه باقي اخوتي غيزيانوا راه حيت يلاه تيبدلوا دابا في الشعر. ها انتم اللهم بارك راه كاينين 4 البياسات ديال الشاوشاو، وكاينه اخوتي هاد النتيوه هادي ديال ال cane corso اللهم بارك. ها انتم غنوريكم الميزو ديالها تبارك الله، وغنصوروها لكم عن قرب باش تشوفوا البياسه كيفاش دايرة. راه 8 شهور الاخوان راه باقا تجبد هادي، باقا تجبد طوشو تبارك الله. يعني الا ضربات العام ونص ولا العامين راه غتولي شي حاجة خوتي الخيال العلمي كما كتشوفوا. التقطيعه راه مقطعه الودينات شي حاجة ناضيه تبارك الله، والديل ديالها حتى هو راها مقطع. المهم الاخوان حنا يلاه جينا عندهم، ها انتم كما كتشوفوا راه بحال كيعرفوني من شحال هادي، كلهم تيتبعونا وتيجيو عندنا. انتم كما كتشوفوا تبارك الله دايرين بحال شي سبوعه. المهم كما قلت لكم الاخوان راه السلعة حاضره قدام عينيكم، واللي عجباتو شي حاجة الاخوان راه كما قلت لكم غنخلي لكم النمرة ديال السيد، ها هو غنخليها لكم من الاول ديال الفيديو حتى الاخر. وراه المكان ديالو اخوتي الدار البيضاء الحي المحمدي. اللي بغى شي حاجة راه مرحبا والف مرحبا، واللي بغاني حتى انا نحضر نجي منين يبغي ياخذ شي حاجة راه نجي معاه ويختار اللي بغى ان شاء الله. واللي بعيد اخوتي راه كاينه المسالة ديال الكره، ما عمري ما ناقشت معكم على سميتو، راه كاين الكره اي بلاصة في المغرب كامل بغيتي راه كنصيفطوا الكليب تيمشي بخير وعلى خير. الاجراءات اخوتي راه تتصيفط الفلوس لمول الكليبات، واللي ما تاقش مول الكليبات يصيفطهم ليا انا غادي نجي عنده نهار الوقيته اللي غيصيفط هو الكلب غنعطيها نرزقو باش يكون داكشي فيما يرضي الله. المهم اخوتي اللي عليا انا راه كاينه الثقة وكاين كلشي، واللي بغى شي حاجة راه الاجراءات اخوتي من الكلب تيمشي للكار، يعني غادي نقول لكم اشنو تيكون. راه خصك دير ليه تشري ليه كمامه على حسابك نتايا وسلسلة وال transport، راه ملي تيجي عندك كتخلص ال transport. هادشي حتى تكون تفاهمتي مع مول الكليب على المسائل ديالو كاملين. المهم اللي غنقول لكم ان الكليبات راهم في صحة جيدة ومطريطين وعندهم les vaccins ديالهم، عندهم كلشي. المهم دابا غادي نحبسوا الفيديو باش يورينا الكارنيات، نوريهم لكم كاملين باش بنادم يتيق ويشوف داكشي اللي هو هذاك ان شاء الله. وما نزيدكم غير الخير اخوتي. ها انتم الاخوان ها الكليبات كما قلنا لكم، وها les carnets ال vaccin ديالهم، ها انتم راه دايرين les vaccins ديالهم كاملين الاخوان. هاد الكارنيت بالمناسبة راه ديال الوليدات الاخوان ديال الشاوشاو، ما بالنسبة لل carnet ديال الام ديالهم وديال ال cane corso راه قالك عنده في الدار، ماشي مشكل. هذوك اللي بغاهم راه نصوروا ليه. ها انتم ها ال carnet الثاني الاخوان حتى هو راه ب les vaccins ديالو، وريهم. ها انتم اخوتي ها la date ها كلشي، غنقربوا لكم الصورة كما كتشوفوا راه دايرين les vaccins. اللي غيدي الكليب غيديه مطريطي مقاد، ما غيديه لا عند الطبيب لا عند حتى شي حاجة. ها ال carnet اخوتي الاخر ديال خوتهم الاخرين كما كتشوفوا راه ها انتم la date راه بحال راه داروا سميتو la date في نهار واحد كما كتشوفوا باش تعرفوا راه كاين الصدق وكاين المعقول الاخوان. المهم ها انتم والناس ها ال carnet الثالث الاخوان حتى هو كما كتشوفوا، ها هما راه ديال الوليدات وديال الام ديالهم اللي بغاة حتى هو راه نعطيو لكم نوريو لكم، راه ما عندوش دابا ما حطوش معاه دابا هنا. المهم اخوتي ها الكارنيات بثلاثة كلشي دير les vaccins، يعني مرحبا والف مرحبا. والمهم انتم اخوتي السلعة راه باينة قدامكم كما كتشوفوا، هذه راه باينة هي الام ديالهم واقيلا ياك. ها الام فين هي الام؟ ها انتم الام راه كيتشافوا تبارك الله، ما كتعرفش ما بين الام والوليدات تبارك الله. او ديال السمية ديالها، وهو الوليدات اللي بغى يتولع بالشاوشاو شي حاجة تبارك الله واعرة. انا خوتي والله ما سخيت، ولكن راه ما عنديش l'espace فين غنديرهم. المهم هاك شد. المهم انا غادي نديرو معاهم واحد الفيديو تذكاري معاهم كاملين باش نختموا الفيديو وما يجيش طويل. ها انتم الاخوان كلهم، ها انتم انا كنمشي عند الكلاب سبحان الله بحال تيعرفوني. ها هي ال cane corso راه اول مرة غتشوفني، وهاد الشاوشاو حتى هي اول مرة غادي تشوفني، غير هذه فيها غير شوية ما كتبغيش فارضه السيطرة ديالها على هاد الكليبات كاملين. وهذه راه خوتي الحراسة، راه اللي غيدير في الحراسة راه شي حاجة الهربه وشي حاجة التشعشع. نتوما كما كتشوفوا مع الكلاب راه كيكونوا قباح تبارك الله. والمهم اخوتي عاونونا ب les likes وال partage ديالكم وباش نعطيوكم ديما الجديد. وبالنسبة للناس اللي كانوا كيقولوا لي كتصور غير المالينوا المالينوا، المهم اخوتي انا راه اللي تيعيط ليا عنده دوبيرمان، عنده cane corso، عنده dogue argentin، راه نجي نصور ليه مرحبا والف مرحبا. والفيديو ديالنا غيكون سهل الاخوان حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. باي عليكم.